أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم سبحان الله क्या बात है माशाअल्लाह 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 जी क्या बात वाह सलामत रहो सलामत
سبحان الله سبحان الله ما وكان الله بكل شيء عليما سبحان الله يا ما شاء الله الرحمن علينا القرآن خلق الإنسان علمه سبحان الله الله أكبر الله
خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق فبأي مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله